السلام عليكم، معكم سفيان سنتيسي من We Design. Le site دابا غيبدا يدير des formations sur internet بالدارجة المغربيه، اللي غتكون اول حاجة هاد ال cours ال HTML، يعني الناس اللي ما باغيش ال HTML كاين d'autres cours في هاد ال site. بالنسبة ل HTML ما غنديروش لكم دروس شنو هو ال HTML وشنو هما كيفاش كيخدموا به، ولكن غنديروا لكم site internet اللي غنخدموه حنا مجموعين. هاد le site internet غندي نحاولوا كل مرة الا درنا شي حاجة غنشرحوها. حنا فضلنا هاد ال méthode هادي باش بنادم يخدم معنا au même temps يتيست داكشي اللي كنديرو، باش ماشي تقول ليه HTML هو هذا هو هذا ومن بعد غادي ينسى. اللهم يخدم ويفهم اكثر داكشي اللي غنوريوه. اول حاجة هذا dossier جديد كرييتو دابا سميتو We Design في البيرو، حيت عندي بزاف ديال les dossiers، يعني ما بقيتش كنلقى شي dossier خاوي ومبغيتش ندير لكم هنايا باش ما تخربقوش. غنديرو dossier جديد خاوي وغنديرو فيه nouveau هنايا démarrer، menu démarrer، غنجيو bloc-notes. Bloc-notes تيكون هنايا normalement في accessoires bloc-notes. غندخلو ل bloc-notes، غنديرو enregistrer وغنمشيو le fichier ديالنا اللي سميتو We Design، هذاك le dossier ديالنا سميتو We Design، غنمشيو ليه غنحلوه وغنسميو هاد le fichier index.html، enregistrer، وغنلقاو هنا ولا عندنا واحد le fichier HTML ماشي fichier texte. هاد ال fichier هاد ال point HTML كنسميوهم l'extension ديال ال fichier، يعني هذاك ال fichier هو هذا هو اللي كيقول لنا ان هذا ال fichier واش HTML واش texte واش document ديال مايكروسوفت، كيعطينا ال format ديال le fichier. يعني حنا اول حاجة دابا كريينا fichier HTML، غنديرو نكتبو بحال دابا السمية ديالي اللي هي سفيان، وغنديرو لها sauvegarder enregistrer، هي enregistrer ولا contrôle S enregistrer، وغنجيو le fichier ديالنا وغنحلوه في Firefox ولا كروم ولا Internet Explorer. انا كيعز عليا نخدم بكروم، يعني غنحلو بكروم. ها هو، يعني كما شفتو سفيان تكتب في هاد le fichier هذا HTML، يعني ال fichier HTML هو اللي نقدروا دابا نلوحوه في الانترنت غيبان لنا سفيان. مع ان هاد ال méthode اللي كتبت بها انا غلطه، غنقول لكم علاش غلطه وغنفهمكم، حيت ما كنكتبوش directement في ال fichier HTML، خصنا نتبعوا des balises، غنوريكم شنو هما les balises. ولكن دابا بغيت غير نوريكم كيفاش غتكريو le fichier، غتكتبوا فيه سميتكم وغتيستيوه، غتحلوه بحال هكايا، غتحلوه بكروم. من بعد لا سديتو ال fichier وبغيتو تيديتيوه، يعني تعاودو تموديفيو فيه، غتعاودو تحلوه غير بهذا، غديروها ouvrir avec وغديروا bloc-notes. لا ما عندكمش bloc-notes هنايا غديروا choisir programme وغتلقاو bloc-notes، يعني bloc-notes. بالنسبة كاين واحد الناس ملي كدير لهم هاد ال point HTML ما كتخرجش عندهم، كيخرج عندهم fichier بحال هكايا. نديرو nouveau fichier، كيخرج عندهم index.html.text ولا ما كيخرج والو، ولا مورا هادي ما كيخرج والو. انا غنقول لكم اش غديروا، غتجيو l'outil، غتهبطوا l'options de dossier وغتجيو l'affichage وغتهبطوا مزيان حتى غادي تلقاو masquer les extensions des fichiers dont le type est connu، غتكون هي دايرها normalement، غتحيدوها غديكوشيوها وغديروا appliquer ولا وديروا OK صافي وتسدوا. تسناو حيت عندي هاد ال PC شوية ثقيل، ديروا OK غيولي يخرج لكم fichier بحال هكا point HTML. دابا هذا كان غير كيفاش غنكريو ال point HTML. في الدرس الجاي غنوريكم كيفاش تكتبوا في ال point HTML باش la page ديالكم تخرج un site عادي كما ال site ديالنا wedesign.ma. بقاو معنا.